السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم المتخصص في الطب الصيني عباس الزبيدي. حبايب قلبي، اليوم جايكم بوصفة لعلاج السعال. وصفة لعلاج السعال. أريد من عندكم المشاركة والمتابعة إن شاء الله، حتى نفيدكم بالمعلومات ونفيد أكثر عدد ممكن. تشاركونا بالأجر بمشاركتكم الفيديو إن شاء الله. الوصفة شنو هي؟ وصفة جدا بسيطة ومن مادتين فقط. المادة الأولى هي الشلغم أو اللفت، يسمونه اللفت بالدول العربية، وعند الدول الخليجية تسمى الشلغم. الشلغم تاخذ قطعة من الشلغم، حبة من الشلغم، تغسلها غسل جيد هي وقشرها، لا تنزع منها قشرها، تخليها بالخلاط وتخلي وياها ملعقة عسل، ملعقتين ماكو مشكلة. انت تريد تسوي حالاتها ما تضر. تخلطهن خلط زين وياها قليل من الماء، تخلطهن خلط زين. المادة هذه اللي طلعت من عندها هذه علاج السعال. علاجها يعني درجة عالية، نتيجته كلش عالية. حتى العلاج السعال المزمن، يعني اللي ما جاي يزول عنده بسهولة، النتيجة مالته درجة أولى إن شاء الله. اكو فد شيء اريد اتكلم لكم عليه ايضا. اكو متابعين يعلق تعليقات سيئة او تعليقات استهزاء او انتقاص. انا اقول مع الاسف اكو يعني هيش عقليات، يعني هل جزاء الاحسان الا الاحسان؟ يعني انا جاي اعطيك معلومات ومفرغ لي وقت من وقتي ومفرغه مطيك ومطي للناس، افيد الناس بيه. مو الشخص اللي ما يفتهم هذا الكلام، اللي جاي يفيد الناس تفتهم، اللي عندها وعي. اللي ما تفتهم، اللي ما عندها وعي، ما لها هذا الكلام اصلا. زين، فماكو داعي يعلقون ولا داعي يتكلمون كلام سيء. اللي يحتاجني فقط يعلق ويحتاج سؤال، انا حاضر وجاهز. زين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نتمنى لكم الشفاء الدائم ان شاء الله.